Em belediye niftêne, em belediye genimîne. Ev ji birçîbûn ne bes e, hevayê mitorê me jî bigirin wê rizqê me û zarokê me qut bikin. Wê me bikin çi merhelê? Bes e, bes e. Me ev 14 sal û ebret nestandine. Hûn ê kengî ebreta bisin ya îdare meyzatî. نحن اليوم طلعنا مشان القرار اللي طلع لانه عم يضر كثير عالم. اولا اصحاب المطاعم، ثانيا اصحاب يعني مثل ما يقولوا الرزق الضعيف، يعني اصحاب الدليفريه ولا السوبر ماركتات ولا اي مكان ثاني، كل التجار تبع الموتورات كمان انضروا من وراء القرار اللي طلع، ونحن اول المتضررين. اكيد اللي معاه سياره ولا اللي معاه مصاري ما راح يطلع ولا راح يطلع اساسا معنا، بس الشعب المعتر هو اللي راحت عليه.